نرحب فيكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة من برنامجنا سلتنا في كويتنا. اليوم عندنا حلقة استثنائية في ختام القسم الأول من دوري الدرجة الأولى للموسم 2025-2026. قسم حمل الكثير من الإثارة، مباريات حسمت في الثواني الأخيرة وأخرى امتدت إلى الوقت الإضافي لتكشف لنا ملامح المنافسة الحقيقية ومن هم المرشحون الأقرب لدخول مربع الكبار. هذه المباراة كانت بين نادي القادسية ونادي صليبخات، وكانت يوم السبت 20/12/2025، وانتهت بفوز القادسية 106 مقابل 62. مواجهة جاءت بإيقاع هجومي مرتفع تفوقت فيها خبرة القادسية وعمق دكتها على حماس الصليبخات، خاصة في الشوط الثاني الذي حسم مسار المباراة بشكل واضح. خلينا نشوف ملخص النتيجة وسيناريو المباراة. الربع الأول أفضلية نسبية للصليبخات وبداية متوازنة. الربع الثاني القادسية يفرض إيقاعه الهجومي ويبدأ ببناء الفارق. الربع الثالث نقطة التحول الحقيقية، حيث وسع القادسية الفارق بفضل اللعب داخل المنطقة والمرتدات. الربع الرابع إدارة ذكية للنتيجة من القادسية مع استمرار التسجيل من أكثر من رابع. نذهب إلى التحليل الفني والتكتيكي للقادسية. تنوع هجومي واضح، تسجيل من الداخل والخارج مع حركة جيدة بدون كرة. فوق التسجيل داخل المنطقة أيضا استغلال واضح للفارق البدني بينه وبين نادي الصليبخات. دكته كانت فعالة، ساهمت بنسبة كبيرة في توسيع الفارق، وكان عنده التحكم بالرتم، متى يسرع اللعب ومتى يهدئ اللعب. التحليل الفني والتكتيكي لنادي الصليبخات كان اعتماد كبير على الحلول الفردية في فترات كثيرة من المباراة. تراجع دفاعي في الشوط الثاني خاصة في التحول الدفاعي. كانت لديه مشكلة في إيقاف الاختراقات بعد البيك أند رول. أفضل لاعب في المباراة من نادي القادسية اللي هو اللاعب براون، سجل 31 نقطة، كفاءة هجومية عالية، حسم فترات مهمة في الربعين الثالث والرابع، كان عنده تنوع في التسجيل، الاختراق، الرميات المتوسطة وأيضا الرميات الحرة. اللاعب كان الأكثر تأثيرا في نتيجة اللقاء. أفضل لاعب من نادي صليبخات ديكسون، سجل 33 نقطة وهو أعلى مسجل في المباراة، عنده شجاعة هجومية واضحة، تحمل العبء التهديفي الأكبر لفريقه. رغم الخسارة كان هذا اللاعب هو الأبرز هجوميا لنادي الصليبخات. خلينا نشوف زاوية المدربين، ومعانا مدرب نادي القادسية كانت له قراءة ممتازة للمباراة، استخدام ناجح للدكة وتبديلات في التوقيت الصحيح. صليبخات افتقد للحلول الدفاعية في الشوط الثاني ولم ينجح في إيقاف مفاتيح لعب نادي القادسية. خلينا نروح نشوف مفتاح الفوز لنادي القادسية: اللعب بالعمق واللعب في داخل منطقة الزون والتحول السريع اللي هو الترانزيشن والفاست بريك. الصليبخات تراجع في الدفاع وعدم السيطرة على الإيقاع في المباراة. نذهب إلى المباراة الثانية، وكانت أكثر إثارة في يوم السبت 20/20/25، جمعت نادي الكويت ونادي كاظمة، وانتهت في فوز نادي الكويت 106 مقابل 100 لصالح نادي كاظمة. قمة جماهيرية مثيرة امتدت إلى الوقت الإضافي، عكست تقارب المستوى بين الفريقين، وحسمها نادي الكويت بخبرة لاعبيه في اللحظات الحاسمة بعد 40 دقيقة متقلبة. المباراة شهدت 16 تعادل و15 تغيير في النتيجة للتقدم، وهذا مؤشر على ندية عالية في المباراة. الكويت تفوق في الاستحواذ الأخير وهدوء القرار في الوقت الإضافي. كاظمة كان ندا حقيقيا
ونجح في العودة أكثر من مرة خلال اللقاء. خلينا نروح نشوف التحليل الفني والتكتيكي لنادي الكويت. اعتمد على اللعب المنظم من نصف الملعب في الشوط الإضافي الأول بدل الإيقاع السريع. استقلال واضح للعب داخل القوس وخلق مس ماتش. تنويع الحلول الهجومية بين الاختراق والتصويب الخارجي. خلينا نشوف التحليل الفني والتكتيكي لنادي كاظمة. كانت لديه قوة بدنية واضحة وسيطرة على فترات طويلة من المباراة تحت السلة. أفضل لاعب من نادي الكويت تشارلي مور، سجل 33 نقطة، قيادة هجومية واضحة، حسم المباراة في الوقت الإضافي، اللاعب الأكثر تأثيرا ذهنيا وفنيا في أصعب لحظات اللقاء. من نادي كاظمة جيجوان، سجل 24، فعالية عالية تحت السلة، صراع بدني قوي مع لاعبين الكويت، كان العمود الفقري لهجوم كاظمة طول المباراة. خلينا نشوف لحظة تحول المباراة. مع بداية الوقت الإضافي سجل الكويت سلة مبكرة ثم فرض إيقاع الدفاعي ما أجبر كاظمة على التسديد تحت الضغط. المدربين، مدرب نادي الكويت كانت لديه قراءة ممتازة للشوط الإضافي، توزيع مسؤوليات التسجيل وعدم الاعتماد على لاعب واحد. مدرب نادي كاظمة إدارة جيدة للمباراة، لكن قلة الحلول البديلة في الشوط الإضافي حسمت النتيجة. الخلاصة، مباراة من أجمل مباريات الجولة فنيا وإثارة. الكويت كسب المباراة بالخبرة، كاظمة خرج بأداء مشرف يؤكد قدرته على منافسة أي فريق. الآن لدينا مباراة الأسبوع، هي مباراة نادي الكويت وكاظمة، وكانت أفضل مباراة، انتهت نتيجة 106-100 بعد وقت إضافي. لماذا هي أفضل مباراة في الأسبوع؟ امتداد المباراة للوقت الإضافي، كان هناك فيها 16 تعادلا، 15 تغييرا، وأعلى مؤشر تنافسي في المباراة. مواجهة مباشرة بين فريقين من القمة الفنية، حسمت بالتفاصيل والخبرة وليست بالفارق البدني. مباراة جسدت معنى مباراة القمة فنيا وذهنيا، وكانت أفضل ختام للقسم الأول. لاعب الأسبوع تشارلي مور، سجل 33 نقطة، أعلى تأثير هجومي في اللقاء، حسم المباراة في الوقت الإضافي، كانت لديه قيادة وهدوء تحت الضغط. سبب اختيارنا له لم يكن مجرد مسجل، بل كان قائد قرار، تحمل المسؤولية في أصعب لحظات الموسم، انعكس أداءه مباشرة على فوز الكويت وحسم الصدارة. لاعب الأسبوع لأن كان الفارق بين الفوز والخسارة في مباراة لا تقبل أنصاف الحلول. مدرب الأسبوع مدرب دوشام، مدرب نادي الكويت. أسباب اختيارنا له: إدارة ممتازة للوقت الإضافي، توزيع ذكي للأدوار، وعدم الاعتماد على لاعب واحد، قراءة صحيحة لإرهاق كاظمة الدفاعي، إنهاء القسم الأول في الصدارة بدون خسارة. مدرب الأسبوع لأنه عرف متى يهدئ الإيقاع ومتى يسرع الإيقاع. خلينا نروح نشوف من هو فريق الأسبوع. فريق الأسبوع نادي الكويت، لأنه تصدر الترتيب مع نهاية القسم الأول، أفضل توازن بين الهجوم والدفاع، الفوز في أصعب مباريات بالقسم، شخصية بطل واضحة قبل الدخول للقسم الثاني. بهذه النتائج نصل إلى ختام القسم الأول من دوري الدرجة الأولى، قسم شهد تنافسا عاليا ومباريات حسمت بالتفاصيل، ويتصدره نادي الكويت عن جدارة، على أمل أن يكون القسم الثاني أكثر إثارة وندية. خلينا نروح نشوف ترتيب الأندية بعد ما انتهت مباريات القسم الأول ب7 مباريات. الكويت دون خسارة عنده 14 نقطة، القادسية بخسارتين وعنده 12 نقطة، كاظمة بخسارتين وعنده 12 نقطة، صليبيخات مركز الرابع ب11 نقطة، القرين
في المركز الخامس خسر 3 وعنده 11 نقطة. النصر في المركز السادس خسر 5 وعنده 9 نقاط. والساحل خسر 6 وعنده 8 نقاط في المركز السابع. الثامن العربي لعب 7 خسر 7 وعنده 7 نقاط. القسم الأول انتهى، لكن هناك العديد من الأسئلة. من يملك النفس الطويل؟ ومن جهز نفسه مبكرا للقسم الثاني؟ الترتيب لا يكذب، لكن لا يحكي القصة كاملة. ونحن هنا لنقرأ ما بين السطور. مع نهاية القسم الأول نلاحظ بوضوح أن المنافسة انقسمت إلى 3 مناطق. منطقة القمة مربع الكبار. الأول فريق الكويت، فريق ثابت متوازن، أنهى القسم الأول في الصدارة، يمتلك العمق، يمتلك الخبرة وحسم المباريات الكبيرة. ويأتي بعد القادسية، أداء هجومي قوي، شخصية واضحة، منافس مباشر على اللقب إذا حافظ على استقراره الدفاعي. يأتي بعد كاظمة، فريق لا يستهان به، ولكن خسر مباراة القمة بصعوبة وأثبت أنه حاضر بقوة. الرابع صليبخات، فريق صاعد بثقة، يمتلك طاقة هجومية عالية، وقد يكون الحصان الأسود في القسم الثاني. هؤلاء الأربعة حاليا هم الأقرب للسيطرة على مشهد البطولة، وكل فريق منهم يملك مفاتيح مختلفة، ما يزيد من إثارة المرحلة القادمة. القسم الثاني قادم، والأوراق ستخلط من جديد. المطاردون سيضغطون، والمتصدر سيختبر أكثر من أي وقت مضى. هل يحافظ الكويت على الصدارة؟ هل يعود القادسية بقوة؟ هل يفاجئنا كاظمة أو صليبخات أو القرين؟ بهذا نصل إلى ختام حلقتنا وختام القسم الأول من دوري الدرجة الأولى، قسم قدم لنا متعة حقيقية وفتح أبواب الإثارة على مصراعيها لما هو قادم. نلتقي بكم في القسم الثاني، حيث لا مكان للأخطاء ولا صوت يعلو فوق صوت كرة السلة. كان معكم وليد محارب القحطاني، نلقاكم إن شاء الله في الحلقات القادمة.